يا الله. السلام عليكم شباب. شباب، طبعا هذا دجاج السيرامة الماليزي، هذا الديك هزاز والدجاجات full نعومة شباب، بقد الحمامة، بقد الحمامة. طبعا التصوير مبين هنا شوية كبار، بس هن ناعمات كلش، بقد الحمام. شباب، هذا الدجاج اصغر دجاج بالعالم من حيث الحجم، واحلى دجاج بالنسبة الي، يعني كشكل وهاي اذواق، اكو ناس تفضل غير انواع، بس انا افضل هذا السيرامة. الديك والدجاجات اثنيناتهن اذا تجمعهن ثلاثة توزنهن، وزنهن اقل من كيلوين، يعني يطلع تقريبا كيلو 600 هيك عن نعومة البيهن. البيضة مالتهن اصغر من بيضة الحمامة، يعني جوا الطير تقدر تخلي 4 بيضات من هذا النوع، تخلي 4 بيضات من هذا النوع. هاي الدجاجة طبعا هاي بياضة كبيرة، هاي هم نفس الشي، وهذا الديك مالتها.